حدثني الأرز: أبجدية الخلود وقلب العشق ينبض شمالاً. وعلمتني جبة المقدمين ترانيم جبران خليل جبران وصلاة الروح وأغنيات الفرح. في جبة بشري يستفيق الفجر على وقع أجراس الكنائس وتتدلل الشمس في عرينها، فالمدى مجد والعيون تحرس الأحلام. ومن صلابة بشري إمارة المجد الإنساني إلى الكويت أميرة الخليج وإمارة التاريخ والحضارة، قائد إنساني يحلق بأجنحة الطموح والنجاح، لكأنه سفير النور يشق درب الليالي فيرسم الصباح. نحن في رحاب قامة الفكر والعطاء الأستاذ بول باسيل، وللنجاح ألف راية وحكاية. فبذلك البيت اللبناني الشمالي العريق، في تلك التلال الشاهدة على أمجاد الأوائل، في أسرة شمالية خافقة بحب الوطن والعلم والمعرفة، ولد بول باسيل وعاش طفولته ونشأ في عائلة راسخة في جذور الانتماء اللبناني. أغنى شخصيته الحيوية الإيجابية منذ الطفولة بالعلم والمعرفة وحب التطور. منذ طفولته برزت ملامح شخصيته القيادية، إذ كان يحب العمل العام وخدمة المجتمع. فحين أصبح في 11 التحق بالعمل الكشفي وبدأ بالتدرج من موقع إلى موقع، حيث كان محط إعجاب القادة والكشفيين ومحل ثقة الجميع. هذا القائد الإنساني الراقي أحب نشر الفرح في مدن العيون، ولذلك أسس شركة لتنظيم المهرجانات وبدأ بالتعامل مع البلديات بهدف نهضتها وبث روح الأمل والتفاؤل في كل مكان. منذ البدايات لم يكن الشأن العام بعيداً عنه، القائد الكشفي والمدير الأكاديمي ورجل الاقتصاد والتخطيط، بل كان حاضراً في تفاصيل حياة الناس يعيش أحلامهم وتطلعاتهم، وقد كان اسمه معروفاً على مستوى الجالية اللبنانية في الكويت. دخل إلى صلب العمل الاجتماعي من خلال مجلس الرعية المارونية واستلم منصب أمانة السر، وأصبح يشارك في معظم نشاطات السفارة ويتابع أحوال اللبنانيين بكل تفاصيلها. يعتز الأستاذ بول باسيل بالعلاقة المتينة بين الكويت ولبنان، فالكويتيون واللبنانيون يعيشون في جو من المحبة والاحترام المتبادل. يعبر عن افتخاره بالانتماء للبنان، متمنيا لهذا البلد وشعبه الأمن والأمان والاستقرار والازدهار، وللكويت تحية قلبية دولة وشعبا، متمنيا للكويتيين دوام العز ومزيدا من التألق والنجاح. وبعد من صرخة القائد الكشفي المتألق فوق سهوة الحياة إلى قيادة المجتمع وقوافل العطاء، بول باسيل اللبناني المترسخ في عنفوان الأرز، الوفي للكويت، درة الخليج وأميرة الأحلام، ما أجملك قدوة للشباب ومنارة تهتدي بها الأجيال. لكم في كل قلب مقام، لكم أناقة الإنسانية ورقي الحياة وسروح النجاح.